Hello everyone, welcome back. لو انت من الناس اللي بتروح تاكل بره كتير او بتطلب اكل كتير من مطاعم، هتلاقي ان الاكل مكتوب بالانجلش والانجريدينتس بتاعه الاكل دي برضو مكتوبه بالانجلش، فانت ما بقاش عارف لا اسم الاكله ولا المكونات بتاعه الاكله، فبنطلب بالشبه كده. فبدل ما تتحط في موقف انك تطلب حاجه انت ما بتحبهاش، الاحسن انك تبقى عارف ingredients الاكل بشكل عام بالانجلش. It's gonna help you when you are ordering something in a restaurant. دي حاجه هتساعدك وانت بتطلب اكل من اي مطعم. فلو حابب تتعرف عن الاكل بالانجلش والingredients بتاعت الاكل بالانجلش، just keep watching this video. potato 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 بطاطس، ولكن sweet potato sweet potato sweet potato معناها بطاطا. So be careful عشان الحاجات البسيطة دي انت ممكن ما تاخدش بالك منها. potato بطاطس، ولكن sweet potato بطاطا. Great difference between them. onion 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 معناه بصل، ولكن spring onion spring onion spring onion بصل أخضر. garlic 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 الثوم. tomato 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 اللي هي الطماطم. courgette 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 كوسة. lettuce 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 خس، وده بنلاقيه كتير قوي في المطاعم اللي هي بتعمل سندوتشات. mushrooms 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 اللي هو المشروم. cucumber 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 خيار. الكلمة دي نطقها مش سهل قوي، هو cucumber cucumber cucumber. قسم نطقها على 3 مراحل. q cum ber q cum ber cucumber. aubergine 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 بتنجان. بص نطقها معايا. o ber g aubergine aubergine aubergine. لما تيجي تتعلم كلمة جديدة وتبقى عايز تنطقها صح، أحسن حاجة هو إنك تقسم الكلمة دي لمقاطع صغيرة، تعلم تنطق كل مقطع لوحده، فبعدين لما تيجي بقى تنطق الكلمة كلها على بعض ده هيبقى أسهل بالنسبة لك إن أنت already بتعرف تنطق كل مقطع لوحده. corn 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 اللي هي الذرة. green beans green beans green beans فاصوليا خضراء. peas بسلة. peas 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 نطق البي بقى. peas peas. cauliflower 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 معناها قرنبيط. نركز بقى في نطقها، احنا هنقسمه ل4 مقاطع. co lo flower co lo flower cauliflower. orange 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 كلمة سهلة بس احنا ممكن نكون مش بننطقها صح، هي برتقال. lemon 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 ليمون. grapefruit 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 بالعربي برضو اسمها grapefruit، ولكن بس تبقوا عارفين الفاكهة نفسها ايه عشان لو بتطلبوها في العصير او حاجة. pear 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 كمثرى. grapes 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 عنب. cherry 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 كريز. strawberry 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 فراولة. watermelon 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 أو watermelon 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 you choose whatever you want. melon شمام. melon melon melon. pineapple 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 معناها أناناس. fig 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 تين. coconut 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 جوز الهند. mango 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 مانجا. banana banana
banana موز. honey عسل. honey honey honey. boiled eggs boiled eggs boiled eggs. بيض مسلوق. scrambled eggs scrambled eggs. fried eggs fried eggs fried eggs. bacon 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 لحم الخنزير. cereal cereal cereal. pancake pancake pancake. jam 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 مربى. butter butter butter. زبدة. لو عايز تقولها butter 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 that's fine too. bread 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 معناها عيش. في الفعل بتاع fry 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 معناها يقلي. fries بطاطس مقلية. fries fries fries. fried chicken fried chicken fried chicken. chicken soup chicken soup chicken soup. شوربة فراخ chicken soup. أحلى حاجة بقى ممكن ناكلها stuffed pepper stuffed pepper stuffed pepper. فلفل محشي. الأجمل بقى الأجمل على الإطلاق stuffed grape leaves stuffed grape leaves stuffed grape leaves يعني الورق العنب، وهي أحلى حاجة في العالم. roast chicken roast chicken roast chicken. mashed potatoes mashed potatoes mashed potatoes. بطاطس مهروسة. That's it for today's video. I hope it was useful. احفظوهم بقى طبعا زي ما احنا عارفين ومتفقين، ولما تيجوا تطلبوا بقى اكل من اي مطعم بعد كده يبقى قروا الانجريدينتس علشان تطلبوا حاجة انتوا فعلا بتحبوها. That's it. Bye. Ciao.